فهذا بالنسبة للأوبننج سناب، هي عبارة عن صوت انفتاح الصمام. بالمايترال ستينوسيس اللي يكون هنا بفايبروسيس أو ثيكنينج، من ينفتح ينطي هذا الصوت. زين، ورا ما ينفتح الصمام يبدي الدم يجري من الليفت فنتريكل إلى الليفت أثريوم عبر الصمام هذا اللي صاير بيه ستينوسيس المتضيق، فراح ينطيني مرمر. هذا يسمونه ميد دايستوليك مرمر. ليش؟ لأن هذا صار منتصف الدايستول، مو بالبداية إن هاي لحد الآن ما منفتح الصمام، هنا انفتح الصمام. بعد ما انفتح الصمام صارت هاي ميد دايستوليك، بالميد دايستوليك صار عندي ميد دايستوليك مرمر. بعد الميد دايستوليك مرمر اكو عندي بري سيستوليك مرمر. هاي مو السيستول الصوت الأول، اكو عندي بري سيستوليك مرمر. هذا ليش يكون قوي أكثر من الدايستوليك؟ ليش؟ لأن الدايستوليك مرمر اعتمد على جريان الدم من الليفت أتريوم إلى الليفت فنتريكل بتأثير، أول شيء بتأثير الجاذبية. هي بالنسبة لضخ الدم من الأترية أول شيء يصير بتأثير الجاذبية. النوب بالأخير آخر شيء راح يصير عندي ventricular contraction حتى يضخ الدم اللي تبقى بالأترية. فهذا من يضخ الدم راح يصير ويمر عبر الاستينوسز، الدم من يضخه ويمر عبر الاستينوسز همين راح يسوي مرمر. هذا المرمر راح يكون أقوى. ليش؟ لأن هنا جاي من atrial contraction، هذا جاي من gravity.